هذا المجسمات غادي نتعرفوا عليهم. راه كاين واحد الافيش ديالهم كلها يعني جات كلها من المنطقه الشرقيه. يعني هذه الحيوانات كانوا يعيشوا هنا في الزمان، كاين اللي عندهم ملايين السنين، كاين اللي عندهم آلاف السنين، يعني هما ديال المنطقه الشرقيه. اذا غادي تشوفوا مثلا هذا الفيل القديم الماستودونت، يعني الابحاث، يعني هذه المجسمات كتجي كتجسم الابحاث العلميه. يعني كاين مجموعه من الاساتذه الباحثين ولا في فرنسا، اذا كيديروا ابحاث ميدانيه راكم عرفتوها، كاين في تافوغالت وكاين في جراده وكاين في جميع المناطق ديال المغرب، وخاصه حنا كنهضروا على المنطقه الشرقيه. اذا هادو لقينا الاسنان، غادي تشوفوا عن قرب ديال هذاك الصوره ولا غادي تشوفوا في المتحف، يعني بقايا العظام عليها بنينه. هذاك الفنان عطينا له تصور وكيفاش غادي يخدمهم مبني على معطيات علميه، يعني ما جا ودارهم هكا ارتيزانال ولا شي حاجه. يعني هادو عندهم واحد القيمه علميه، لان كتجسد ذاك الانتاج العلمي ديال الاساتذه، وكتعطي واحد القيمه حتى للكليه، لان الكليه هذا الشيء، هذا المشروع اللي دارت غتنفتح مع المحيط الخارجي ديالها. انتم تجيو وتعرفوا على كاينين بزاف. غادي نشوفوا واحد الثور اللي هو ضخم، كيقول لك الناس واش كان عندنا هذا الشيء. حنا الثور اللي كان بحال هذاك الثور اللي غادي تشوفوه، حنا ما مولفيش نشوفوا بحال هذا، كنشوفوا غير الثور العادي، ولكن هذا بنيناه على بحال اللي قلت لكم على بقايا ديال ابحاث ميدانيه غادي تشوفوهم في المتحف وعليه بنينه. اذا هذو غير واحد مجموعه واحد ديال النماذج ديال اللي لقيناهم، ولكن لقينا اللائحه طويله ديال من كدير الابحاث كتجرد كاع هذيك الحيوانات ولا الاصناف اللي كانوا يعيشوا في ذاك الوقت. اذا غادي تشوفوا هو هذا لقينا في قفايت. اذا في قفايت دابا راه عندنا تما واحد البحث كنديروه في ذاك الجهه، وكاين عين بني مطهر، وكاين تندراره، ما عرف سمعتوا بها، كاين تندراره وكاين ايش. اذا المغرب الشرقي عنده واحد غني، وعنده واحد الرصيد ديال الجيولوجي الاركيولوجي. حنا زياده على هذا البحث اللي نديروه بغينا حتى المنطقه تستافد، لان لا يعقل ان بحال تندراره راه فيها ما كاين والو، كاين مناطق يعني ما فيها حتى قاحله والجو وهذاك الشيء، ولكن عندهم هذا التراث، عندهم هذا الموروث، عندهم هذا الرصيد الثقافي العلمي. بغيناه حتى هما مع المده راه كاينين اللي عندهم هذا الشيء، يعني يخرجوا منه العجب ويستثمروا فيه، وتكون الزياره ديال السياحه الثقافيه، السياحه العلميه. اذا غادي اللي بغى يمشيو ندوروا عليهم هكا، ولا من يكون عندكم شي وقت ولا بحال هذا. وكاين هذاك الثور لهيه الاسنان ديالو ولا هذاك ماشي بحال. اذا حنايا هذاك الشيء كنديروا مقارنه وكنديروا الضرب. اذا هادو راهم تلقى في الجهه الشرقيه، وعندنا واحد المشروع مع واحد الفريق البحث ديال في طاراغونا في اسبانيا. يعني كان دابا يخص الواحد يدير ابحاث، يدير مشاريع مشتركه، لان كل واحد ما بقاش منعزل غير مع بوحدو ما يعرف واش تيدير. خص ديما تقارن مع الناس واش تيديروا على برا، وتقارن المعطيات ديالك والابحاث ديالك. هذا الفنان اللي خدم معنا، يعني عطينا له المعطيات الاركيولوجيه والمستحثات عليه بنى. اذا هذاك الشيء ان القرون غادي تشوفوهم راهم في المتحف، باش يعطينا العلو العلو. كاين لقينا غير واحد العظم، كاين دي فورميل نقدروا نخرجوا العلو ديالو. اذا هذا هو، وماشي تلقى غير في المغرب، كاين في تونس وكاين في بلدان اخرى. اذا هذا الثور البري ما قبل التاريخ، ما بقاش نداثر كاع، هذاك هو اللي عطانا الاصل ديال البقريات الحاليه. هذا الواحد القرن الابيض يتسمى. كان عندنا الحظ، لقينا تقريبا جمجمه كامله. اذا راه ماشي سهل باش تلقى، لان بعض الخطر تلقى غير شي طروفات ديال العظام. حنا كنا هذا حتى هو من عين بني مطهر والتقدير، لان الطبقات الجيولوجيه ولا الاركيولوجيه اللي لقينا فيها نقدروا نديروا التاريخ ديالهم عطانا تقريبا 80,000 سنه. اذا واحد الحقبه ديال الزمن الجيولوجي الرباعي. اذا تما تلقى عين بني مطهر كتشتي الواد ما كاينش المغارات، ولكن الانسان القديم سكن تما على الضفاف ديال. يمكن هادو نقارضوا كاع دابا ما بقاوش، ولكن هذا كاينين ماشي بحال الثور البري نقارض، هذه مش حال هذا يلاه نقارض مؤخرا. حتى هذا كنقولوا راه ولد البلاد، لان لقى بعض المجموعه ديال الاساتذه ديالنا ديال كليه العلوم وشراكه معنا مع باحث المغرب. هذا كان يعيش في تندراره وكان يعيش في كيش، لان هذو مازال ما عرفناش الصيف بالتحديد. هذو عندنا ديناصورات لاحمه، وعندنا غادي نشوفوا بحال هذاك الاخر ديناصورات عاشقه. لقينا
العظام ديالهم شوفوا لقينا حتى الاثار. المهم اللي لقيناهم بجوج، هذاك مزيان كتعطينا واحد الفكره على كيفاش كانوا وكيفاش كيتمشاو. دونك هادو هما عاود كنوز هادو ديال تندراره وفي ايش. الاساتذه ديال الكليه ديالنا لقينا هذا الثقافه تندراره وفيش، يعني باش تعرف المنطقه الشرقيه راه فيها واحد الغناء، واحد يعني ديال هاد المستحدثات وديال كانت واحد البيئه يعني متنوعه. من هذا هو اللي جعل هادو هما حنايا بغينا من خلال المتحف اللي غادي تشوفوه يعني باش تعرف الناس القيمه ديال التراث ديالها. هذا هو باش حتى كنا دائما حنايا كندرسوا هذا الشيء ونديروا يمكن المقالات ولكن الساكنه تستافد، الجمعه تستافدوا المعطيات هذه. وهذا السغوبوط راه كاين في واحد الازيلار الحجم ديالهم كيكون قد العماره. هذا فيهم هذا هما النوع ديال الديناصورات اللي هما كبار بزاف. اذا هذا السغوبوط هذا الديناصورات اذا هذا كان متواجد ايش، ما عرفتوش تعرفوا ايش يعني من كتمشيو في كيك كاين واحد الطريق ولا حدا ايش يعني مع الحدود ديال الجزائر في ايش حتى هذاك الدرارة كاينين في كيك. هادو اللي هادو وحتى هما ما عندهم داك باش يديروا شي حاجه يعني يحولوه شي بارك منتزه ديال اركيولوجي جيولوجي باش تستافد معاهم. هذا حنا كنعطيوهم بعض الافكار الى بغاو يحولوهم الى مشاريع. راه هذاك هو حنا كنخدموا الخدمه ديالنا ديال البحث وهذاك، ولكن مزيان الا كان هذا الخدمه البحث تنفع ويستافد منها. هذاك هو الغايه الكبيره. اذا غادي تشوفوا الا بغيتوا تصوروا ولا ماشي تصوروا تعرفوا ديال المغرب وبلاد الديناصورات، راكم تسمعوا الاخبار وتتبعوا الفيديوهات. اذا بزاف ديال المواقع اللي تكتشفوا فيها اقدم ديناصورات. راه دابا ولا كل مره كاين اكتشافات جديده اللي البلاد ديال المغرب والمنطقه الشرقيه هي عندها واحد التراث غني ومتنوع. هذا اللي بغينا نعرفوه. انتم جيتوا اليوم 250 مليون سنه حتى 65 مليون سنه. اذا هذه واحد لا فوقشات 250 مليون حتى 65. اخر ديناصور انقرض 65 مليون سنه. عندكم شي فكره السبب الانقراض ديال الديناصورات؟ شنو هو السبب ديال الاندثار ديالهم؟ نيزك قلبتوا شي مره بحثتوا سولتوا راسكم وشنو يقدر يكون في زهرة البركانية ولا ايه؟ نكملوا غادي نكملوا الجواب في المتحف. غير فكروا بعدا السبب ديال الاندثار ديال شي حيوان. اذا اي حيوان قبل ما نهضروا على الديناصورات شي حيوان عادي الاسباب اللي قدرت تؤدي للاندثار ولا الانقراض ديالو. يقدر يكون وباء واش تعرفوا لو ميليو دو في كان غير ملائم ولا شي حاجه جي ميليوريس ولا شي حاجه ستيرويد جا من الخارج